السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا بيكم. هنعمل مع بعض الشنطة الجميلة دي بكل تفاصيلها. طبعا الوحدة الجميلة دي احنا منفذينها على القناة، هسيب لكم رابط الفيديو في صندوق الوصف. ويلا بينا نبدأ شرح الشنطة مع بعض. أنا هنا كده عندي 19 مربع. ادي الستة هيبقوا وش الشنطة، وادي 6 تانيين وش الشنطة الناحية التانية، ودول هيبقوا ايه القاعدة. وهنا 2 ادي يمكن التانية مش باينة، 2 لجنب الشنطة من هنا و2 لجنب الشنطة من هنا. كل اللي انا هعمله ان انا هبتدي اشبك الوحدات كده، وبعدين هشبكها كده. تعالوا اوريكم بقى اول طريقة هنشبك بيها. طبعا ممكن التشبيك بكذا طريقة، بس انا هوريكم الطريقة دي هنشبك بيها الوحدات بتاعتنا ازاي. يلا بينا نبدأ. انا طبعا عملت ادي شبكت اول 6 كده، ده وش الشنطة، وهوريكم باقي الوحدات هنشبكها ازاي. ادي كده عندي الستة دول هما كده الوش بتاع الشنطة، والتلاتة دول القاعدة بتاعة الشنطة. انا بقى هشبك كده كده، وبعدين هرجع اشبكهم بالطول او زي ما تحب طبعا. اول حاجة هنعمل ايه، هنجيب الاتنين دول كده الظهر على الظهر، بحيث ادي الوش وادي الوش. بدخل هنا ببتدي من الزاوية، الفراغ بتاع الزاوية، بجيب الخيط كده وهبتدي ادخل هنا في الفراغ بتاع الزاوية. هسحب الخيط كده، هشتغل على الخيط ده طبعا، وهقفل. عندي هنا 3 أعمدة، عند كل عمود هدخل تحت الحلقتين بتاعة العمود ده والحلقتين بتاعة الوحدة التانية، وهعمل غرزة حشو. العمود التاني طبعا انا بشتغل على الخيط البداية ده، ادخل تحت الحلقتين وادخل تحت الحلقتين بتاعة الوحدة التانية، واشتغل على الخيط ده وبعمل غرزة حشو. عندي العمود رقم 3 بدخل تحت الوحدة هنا والوحدة التانية وبعمل غرزة حشو. هيقابلني فراغ هنا هعمل فيه غرزة حشو، هدخل كده واعمل غرزة حشو. هدخل هنا عند ارتفاع تحت الحلقتين بتاعت ارتفاع العمود الأول في الوحدة الأولى والوحدة التانية. خليني كده أسحب الخيط وبعمل غرزة حشو. عندي 3 أعمدة، طبعا بكرر نفس الخطوات لحد ما بخلص الوحدة. ادي العمود رقم 3، بدخل في ارتفاع العمود رقم 3 اهو كده، وبعد كده هيقابلني فراغ هشتغل فيه غرزة حشو. بكمل كده بنفس الطريقة. فوق ارتفاع كل عمود بشتغل غرز حشو، هيقابلني فراغ بشتغل فيه غرز حشو لحد ما بوصل للآخر. ادي كده عندي ارتفاع 3 عمود بشتغل فيه غرزة حشو، وادي عندي في فراغ الزاوية هنا بشتغل غرزة حشو. هجيب بقى المربعين التانيين كده هشبكهم جنب بعض على طول. هبتدي ادخل هنا في الزاوية وهشتغل غرزة حشو. هيقابلني طبعا 3 أعمدة فوق ارتفاع كل عمود، بدخل هنا تحت الحلقتين هنا تحت الحلقتين وابتدي اشتغل غرز حشو. ادي العمود رقم 3 هشتغل غرزة حشو. هيقابلني الفراغ هنا هشتغل فيه، ادي الفراغ كده هشتغل فيه طبعا غرزة حشو، وهكذا فوق ارتفاع كل عمود غرزة حشو. ادي 3 أعمدة عندي.
وعندي في الفراغ هنا هشتغل غرزة حشو بس كده لحد ما بخلص للآخر. أكمل وأرجع نشوف مع بعض. ادي عندي ارتفاع تالت عمود بشتغل غرزة حشو، هاجي هنا في فراغات الزاوية وهشتغل غرزة حشو، هجيب المربعين كمان كده بتاع وش الشنطة وهدخل هنا في الزوايا وهشتغل غرزة حشو، وفوق ارتفاع كل عمود بشتغل غرز حشو. ادي 2 تحت الحلقتين طبعا، ادي 3، وعندي في الفراغ هنا بشتغل غرز حشو وهكذا. ادي 3، وعندي هنا في الفراغ هشتغل غرزة حشو، هكمل بنفس الطريقة وارجع نشوف مع بعض. انا كده هشتغل اخر عمود، بدخل تحت الحلقتين كده وبشتغل غرزة حشو، هيقابلني اخر الزاوية بشتغل فيها غرزة حشو، بثبت كده بغرزة وبقطع الخيط. كده انا شبكت ال3 دول كده مع بعض او ال6 دول كده، ادي اول خط كده. انا طبعا هشبك بالمرة كده معايا ايه ال3 بتوع القاعدة، عشان بعد كده نشوف التشبيك بالطول الناحية كده ازاي هيكون. انا كده شبكتهم بالعرض، عايزين نشبكهم بالطول. تعالوا كده هنشوف هنعمل ايه. هنجيب كده اهو كده، هنجيب كده هنعمل ايه، هنجيب الزاوية هنا وهندخل وهقفل الغرزة. عندي اول عمود وفي العمود الناحية التانية وهعمل غرز حشو. عندي ارتفاع كل عمود هعمل غرز حشو، طبعا عندي 3 أعمدة، وعندي الفراغ هعمل غرز حشو. ادي تالت عمود، هبتدي اعمل غرزة حشو، وعند الفراغ هنا هشتغل غرزة حشو وهكذا، وفوق كل فراغ غرزة حشو. هنشوف مع بعض. بص هنا كده انا اشتغلت ال3 أعمدة، هيجي عندي التشابك ده هنعمل فيه ايه. هشتغل هنا في الزاوية هنا غرزة حشو اهو، شايفين الخط ده، هتخطاه وهدخل في الزاوية دي واشتغل برضو غرزة حشو عادي جدا، وهكذا فوق الأعمدة هنا هشتغل غرز حشو. هكمل ونرجع نعمل هنا نفس الشغل اللي عملناه هنا. ادي كده انا اشتغلت الأعمدة. عندي هنا الزوايا عشان نشوف الخط الفاصل اللي هنعمل فيه ايه تاني. عندي الزاوية هنا بشتغل غرزة حشو هنا، الخط ده اللي عملنا فيه التشابك ده بتخطاه عادي وبدخل في الفراغ اللي هنا وبعمل غرزة حشو، وبكمل للآخر فوق كل عمود غرزة حشو، وعند الفراغ هنا بشتغل غرزة حشو لحد ما بوصل هنا ونشوف مع بعض. انا هنا كده بشتغل اخر عمود، عندي فراغ الزاوية هنا هدخل هنا اشتغل غرز حشو غرزة حشو واقفل، امكن الشغل بتاعي بغرزة كده بس كده وبقطع الخيط كده. انا قفلت ادي وش الشنطة ده ادي الوش بتاع الشنطة، ودول ال3 اللي هما ايه القاعدة بتاعت الشنطة، وادي عندي الوش التاني كده
بصوا كده هيبقى ايه ازاي. ادي وش الشنطة وادي وش الشنطة، ودول التلاتة بتوع القاعدة بتاعت الشنطة، وادي الاتنين اللي هما الجنبين الناحية دي. انا هشبك باقي الحاجات دي هنا كده، بحيث هيبقوا ايه كده في بعض. هشبكهم كده، احنا شفنا طريقة التشبيك ادي بالطول وبالعرض، هشبكهم كده بحيث بيبقوا 15 كده ايه، بس كده 15 وحدة شابكين في بعض كده. احنا شفنا التشبيك بالطول وبالعرض، انا هخلص كده ال15 وحدة دول مع بعض، وش الشنطة وش الشنطة، والجزء ده هو القاعدة بتاعت الشنطة. انا كده شبكت ال15 مربع كده زي ما انتم شايفين. عايزه اقول لكم بس على تنظيف الخيط كده، بنجيب الخيط كده في الابره، ندخل تحت الخط ده، بنمكن الشغل بتاعنا كويس، ندخل بالابره كده، ندخل كده وبنسحب الخيط كده، وبنقص اي زيادات طبعا. كده بننضف الخيط بتاعنا، في خيط هنا ننضفه. دول ال15 وحدة اهو، ادي ظهر الشغل، مفيش اي خيط ولا اي حاجة، وادي وش الشغل. كل اللي هنعمله دلوقتي هنجيب الجوانب بتاعة الشنطة، اللي هو كده الجنبين اللي احنا هنعمل من خلالهم الشنطة. يعني دي الشنطة كده اهو، دي القاعدة بتاعتها. هنا هنركب الجنبين دول كده، هنشبك دول كده مع بعض. نجيب الخيط، بدخل هنا كده، وبقفل. بشتغل فوق كل عمود فوق كل عمود غرزة حشو، تحت الحلقتين طبعا. العمود التالت، وعندي هنا في الفراغ هشتغل غرزة حشو. بس كده هكمل كده فوق كل عمود غرزة حشو، وفي الفراغ بعمل غرزة حشو. هكمل الاخر ونرجع نشوف مع بعض. انا كده شبكت القطعتين في بعض، هنبتدي بقى نقفل اللي جنب الشنطة كده من الناحية دي، نقفله كده عشان نعمل اول جنب للشنطة. هعمل ايه دلوقتي، هبتدي اجيب الزاوية على الزاوية كده عند الصدفة، هنجيب الخيط، بدخل هنا ايه في هنا في وسط الصدفة هنا، في الفراغ اللي بينهم، اجيب الخيط وابتدي اقفل. بدخل في ارتفاع اول عمود، وفي الوحدة دي وفي الوحدة اللي وراها ارتفاع اول عمود، وبقفل بغرزة حشو. ارتفاع تاني عمود، والوحدة اللي قصاده بقفل بغرزة حشو. ادي ارتفاع تالت عمود، وبقفل بغرزة حشو. طبعا الخيط ده انا بمشي فوقه بالغرز دي كده. عندي فراغ هنا كده يقابلني، بدخل واعمل فيه غرزة حشو. بس كده انا بفضل اشتغل كده لحد ما بوصل للزوايا هنا كده. هقفل زي ما احنا اتعلمنا في القفلات اللي هنا كده، وهرجع نشوف الزوايا هنا هنعمل فيها ايه. بص كده انا قفلت الجنب ده، هنا هشتغل ارتفاع اخر عمود،
ده الجنب ده كده هتقابلني الزاوية اللي هنا، اللي هي ايه، ادي الارتفاع وادي القاعدة. الزاوية دي كده هنشوف هنقفلها ازاي. اهو في الزاوية دي ادي عندي هنا الفراغ، بدخل هنا هيقابلني هنا اتنين، الزاوية بتاعة الصدفة. بدخل هنا بشتغل غرزة حشو، بدخل في نفس الفراغ هنا وفي الفراغ التاني اللي هنا ده، وكده بشتغل غرزة حشو. ده كده ايه الزاوية بتاعة الشنطة، اللي هي ايه، ادي القاعدة ودي الارتفاع. في الزاوية هنا هنلاقي في الصدفة هنا بشتغل غرزة حشو مع الصدفة دي، وفي نفس المكان هنا بشتغل، بدخل هنا وبدخل في الفراغ التاني وبشتغل غرزة حشو وبكمل باقي الحاجات. وهنا برضو في الزاوية دي كده هتقابلني، هعمل نفس الكلام وبقفل باقي الجنب كده زي ما احنا اخدنا في باقي الشنطة. بس هي الحتة دي بس نركز فيها هنا في الزاوية، في الزاويتين دول. انا هنا لسه شغالة في القاعدة، بشتغل في ارتفاع تالت عمود. هتقابلني الزاوية ادي كده ارتفاع الجنب بتاع الشنطة ده اهو. بص كده ادي الجنب بتاع الشنطة، ادي الزاوية، ادي هنا ايه الزاوية الصدفة هنا وسط الزاوية هنا. هنا هتقابلني اتنين زاوية، زاويتين، ادي زاوية ادي زاوية. انا بدخل هنا مرتين، بدخل مرة هنا مع الزاوية دي، مع الزاوية دي كده، وبقفل بغرزة حشو. تمام. بدخل هنا برضو في نفس المكان تاني بس مع الزاوية دي، مع الزاوية دي كده، وبقفل بغرزة حشو بس كده. وبعد كده بكمل بنفس طريقة التشبيكة اللي احنا اخدناها، بكمل الجنب ده كده والجنب الناحية التانية برضو. هخلص ونرجع نشوف مع بعض. انا كده قفلت الجنبين، ادي اهو، ادي الجنب وادي الجنب التاني. ادي الشنطة كده اتقفلت معايا. ادي الشنطة اتقفلت كده. كل اللي انا هعمله دلوقتي هبتدي اشتغل اعمدة فوق الوحدات دي كده، بحيث هعمل ارتفاع للشنطة يعني. هبتدي هنا من اي حتة، اي فراغ هنا بس مش في الزاوية. هبتدي من اي فراغ، خلينا نبتدي هنا مثلا. هعمل ايه، هجيب الخيط كده هبتدي ارتفع واحد اتنين تلات سلاسل كده بمثابة عمود يعني. واي فراغ فوق ارتفاع كل عمود هشتغل عمود. ادي واحد، فوق كل عمود هشتغل عمود. ادي تلاتة. هيقابلني هنا الفراغ ده، الزاوية، الفراغ بتاع الزاوية بتاعت الصدى. هعمل ايه، بلف الخيط كده، هدخل في الفراغ، هطلع من حلقة واحدة، بعدين هطلع من حلقتين، بعدين هطلع من حلقتين. ألف الخيط هيقابلني فراغ تاني اهو بتاع الزوايا. في الزوايا بس بعمل الحركة دي، شايفين التشابك ده؟ يعني بدخل هنا، بطلع من واحدة بس، بطلع من اتنين، بطلع من اتنين كمان. ألف الخيط خلاص كده هرتفع فوق الارتفاع الأعمدة دي، بشتغل عمود عادي، عمود بلفة يعني. بس كده يقابلني تلات أعمدة، بشتغل فوق كل عمود عمود. دي العمود رقم تلاتة. عندي زاوية هنا بشتغل فوقها عمود، وهتقابلني أعمدة بشتغل فوق كل عمود عمود.
يبقى الحركة اللي أنا باعملها هنا دي في الزاوية هاكررها في الحتت دي كده، بصوا في التشابك اللي بيكون هنا، التشابك اللي بيكون هنا في الزاويتين اللي هنا، التشابك اللي بيكون هنا كده. خليني اوريكم واحد تاني. بدخل هنا فوق ارتفاع كل عمود بشتغل عمود، هوريكم زاوية كمان. هخلص لما نوصل للزاوية هنا هنشوف هنعمل ايه. هيقابلني فراغ هنا بشتغل فيه عمود، وفوق الثلاث أعمدة دول فوق كل عمود عمود. ادي العمود رقم 3. هنا هبتدي بقى في الزاوية بتاعة التشابك ده فوق الخط ده نعمل الحركة اللي أنا هقول لكم عليها دلوقتي. بلف الخيط، بدخل هنا في الزاوية دي كده، بلف الخيط، بطلع من حلقة، بطلع من حلقتين، بطلع من حلقتين، بلف الخيط والزاوية دي اللي هنا كده، بدخل في الزاوية كده، بطلع من حلقة، بطلع من حلقتين، بطلع من حلقتين كمان. بس كده. بعد كده هتقابلني أعمدة بشتغل فوق كل عمود عمود، وفوق كل فراغ بشتغل عمود. الحركة اللي أنا بعملها هنا دي بتتكرر في الخطوط كده فوق الارتفاعات دي، فوق خط التشابك ده، في الزاويتين دول. أي زاويتين من دول هيقابلونا هنشتغل كده، وباقي الشغل زي ما احنا ماشيين فوق كل عمود عمود، وفي الفراغ بشتغل عمود. هخلص وارجع نشوف مع بعض. انا هنا كده خلصت الاعمده. حابه انوه على حاجه، بس انا هنا كنت شغاله مثلا بابره مقاس 1. لما اجي اشتغل الاعمده لازم بشتغل بمقاس اصغر شويه. مثلا اشتغلت بمقاس 2، طبعا في الستانلس 2 كده اصغر، يعني واحد اكبر من الاتنين. فانا هنا اشتغلت باصغر نمره او نمرتين على حسب، يعني اصغر رقم او رقمين على حسب ايه ما تظبط الشغل معاكي. عشان لو اشتغلت بنفس الرقم اللي انت شغاله بيه هنا هتحسي ان الشغل ورور معاكي كده، واحنا عايزين فتحه الشنطه تبقى يعني فتحتها اضيق شويه من تحت. فطبعا تشتغلي بمقاس اصغر في الاعمده، اصغر رقم او رقمين، على حسب ما الشغل يظبط معاكي وعلى حسب نوع الخيط. بعد كده انا كده هنا وصلت لاخر عمود كده. انا هنا عملت اخر عمود. هاجي في ارتفاع اول عمود انا عملته، ارتفاع في الغرزة رقم 3 يعني في السلسلة اللي انا عملتها، واقفل بمنزلقة. هبتدي اشتغل غرز حشو فوق الاعمدة دي. طبعا لو انت حاسة انه فتحة الشنطة واسعة ممكن تبتدي تعملي تناقص في غرز الحشو اللي هتشتغليها بعد كده. فانا هشتغل غرز حشو حلزوني، طبعا مش هقفل يعني في اول غرزة ولا اي حاجة، هشتغل بطريقة ايه حلزوني. هعمل ايه؟ هبتدي ادي اول ارتفاع اول عمود كده، وهشتغل غرزة حشو، وهبتدي اعلم اول غرزة، وهشتغل بطريقة حلزوني. مش هعمل مش هقفل يعني قفلات للشنطة ولا اي حاجة بس كده انا علمت اول غرزة، وهبتدي اشتغل غرز حشو. لو حاسة ان فتحة الشنطة واسعة وحابة تعملي تناقص اعملي تناقص، حابة تكملي غرز حشو من غير تناقص، على حسب الخيط وعلى حسب انتي شايفة ايه قدامك. انا هشتغل غرز حشو لحد ما بوصل هنا، وببتدي اشتغل حلزوني. شوف اشتغل كام دور وهرجع نشوف مع بعض. انا كده شغاله غرز حشو. تعالى اقولك لو هتعملي تناقص هتعملي ازاي. بدخل في الغرزه دي كده وما بقفلش، بدخل في الغرزه اللي بعدها واخد الخيط وما بقفلش، بيبقى عندي 3 حلقات، بطلع من ال3 حلقات كده انا عملت تناقص في غرز الحشو. هكمل لحد ما نوصل هنا اوريك هنعمل ايه. انا هنا كده وصلت لاخر غرزه اشتغل فيها غرزه حشو. بشيل العلامة اللي هي أول غرزة حشو أنا اشتغلتها، وبشتغل فوقها غرزة حشو. كده أول غرزة حشو في الدور التاني أو السطر التاني. بعلم أول غرزة. هو كده الشغل الحلزوني، وهبتدي أشتغل غرز حشو تاني
بنفس الطريقة. طبعا زي ما قلت لك، حابة تعملي تناقص بحيث فتحة الشنطة تبقى مقفولة شوية، براحتك زي ما انت تحبي، او على حسب الخيط برضو. بس كده انا هشتغل غرز حشو بنفس الطريقة لحد ما بوصل للارتفاع اللي انا عايزاه، وهنشوف مع بعض. انا كده اشتغلت 6 غرز حشو، 6 اسطر. كده شكل الشنطة اهو بعد ما خلصت ال6 اسطر. هنا عند الجنبين بتوع الشنطة، هنا كنت بعمل في كل دور غرزة تناقص هنا وغرزة تناقص هنا في كل سطر أنا بشتغل، وفي الجنب التاني نفس الطريقة، بحيث فتحة الشنطة كده صغرت معايا شوية. أنا حابة كده يعني. انت طبعا براحتك زي ما تحبي، حابة تنقصي أكتر من كده برضو زي ما تحبي. دلوقتي أنا هعمل ايه؟ أنا خلصت كده ايه، عملنا طبعا هنا سطر عمود سطر عمود بلفة، وعملنا 6 غرز حشو. أنا كده هبتدي أعمل علامات كده حوالي هنا 4 سنتي كده. هعمل 4 فتحات عشان هحط فيها الحزام بتاع الشنطة. هنشوف كده يعني الفتحات تقريبا هتبقى ايه هنا، يعني وسط الوحدة دي كده. هقيس حوالي 4 سنتي كده تقريبا، يعني بالتقريب. وهعلم البداية كده، وهنا تقريبا احط كده، يعني انا هلاقيهم تقريبا 11 غرزة عشان يبقوا ايه متساويين كده يعني. ادي هنا عملت 4 سنتي و4 سنتي. من الناحية التانية ورا كده هعمل نفس الكلام كده. ادي اهو، ادي هنا اقبلها كده. هعمل الناحية دي كده، والناحية دي كده هعمل واحدة كده تقريبا المسافتين زي بعض. وهعمل كده هنا واحدة، وهعمل هنا واحدة. انا كده عملت العلامات كده، الفتحات دي اللي انا هسيبها اهو 4 فتحات علمتهم. كل مسافة دي 4 سنتي تقريبا. آه، شيل كده ده طبعا الماركر، العلامة بتاعت غرزة البداية بتاعت غرز الحشو. هشتغل غرز حشو لحد ما بوصل ل العلامة هنا. طبعا دي أول غرزة حشو أنا اشتغلتها هنا. هشتغل غرز حشو. أول ما بوصل للعلامة هنا، هشتغل فيها غرزة حشو. هشيلها كده خلاص، وهبتدي أعمل 11 سلسلة. أنا عديت المسافة هنا بينهم 11 سلسلة. أنا كده عملت سلاسل. باجي عند الماركر هنا وبدخل هنا بعمل غرزة حشو. أنا كده عملت أول فتحة من فتحات الشنطة. بشتغل غرز حشو لحد ما بوصل للعلامة هنا، وبكرر نفس اللي أنا عملته هنا، عدد من السلاسل بتوصل من هنا لهنا بس كده. وبشتغل في كل ماركر بيقابلني بعمل كده عند كل العلامات اللي أنا عاملاها، اللي هم 4 فتحات أهو. بس بشتغل اللي هم ايه فتحتين، ادي قدام ادي فتحة وادي فتحة، وهنا برضو الناحية دي في فتحة هنا وفي فتحة هنا. هشتغل غرز حشو هنا بينهم، ولما بوصل هنا بعمل سلاسل لحد هنا. وهخلص ونرجع نشوف مع بعض. بص كده انا عملت 3 فتحات اهو، بتاعت ايه اللي انا هدخل فيها الحزام بتاع الشنطة. طبعا المسافة دي
4 سنتي. أنا عديت هنا الغرز 11، فأنا عملت 11 سلسلة وبقفل. تعالوا كده نشوف آخر علامة كده. بشيل العلامة هنا، اشتغل فيها غرزة حشو، والمسافة بينهم طبعا 11 سلسلة. هشتغل 11 سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. بشيل العلامة، ببتدي أقفل. دي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. ببتدي أقفل هنا بإيه؟ بغرزة حشو، بس كده، وبكمل غرز حشو. أنا كده عملت ال4 فتحات. هكمل غرز حشو كده لحد ما بوصل لبداية السطر اللي عندي. طبعا مش شغالة حلزوني، بس معلمة أول غرزة عشان دي اللي بنهي فيها الشغل بتاعي. هخلص وارجع نشوف مع بعض. أنا هنا كده وصلت لنهاية السطر ده. بشيل العلامة عشان اشتغل العلامة بتاعت أول غرزة، بشتغل فيها غرزة حشو، وبرجع أعلم، أحط الماركر كده في أول غرزة. هشتغل غرز حشو لحد ما بوصل للفتحة. أنا هنا كده وصلت هنا وصلت للفتحة اهو، أول فتحة. هعمل ايه؟ هشتغل فوق السلسلة دي. طبعا هم 11 11 السلسلة دول عملت 11 سلسلة، فأنا هشتغل 11 غرزة حشو. ببتدي ادي 1 ادي 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ادي 11. وباجي في الغرزة هنا كده وبشتغل. باجي في الغرزة هنا كده وبشتغل غرزة حشو، بس كده. هكمل نفس باقي الفتحات بنفس الطريقة. هكمل ونرجع نشوف مع بعض. أنا كده خلصت السطر وبدأت في السطر اللي بعده. كل اللي أنا هعمله دلوقتي لما باجي عند الفتحات هنا بشتغل فوق كل غرزة غرزة حشو، بس كده. فوق كل غرزة بشتغل غرزة حشو. ادي غرزة حشو عادية جدا. بشتغل كده فوق كل غرزة غرزة حشو. بشتغل السطر بتاعي عادي جدا لحد ما بخلص ونشوف مع بعض. انا كده خلصت الشنطة. انا ارتفعت هنا بعد ما عملت الفتحات، ارتفعت 6 اسطر من غرز الحشو، وجيت عند العلامة هنا اخر سطر. طبعا قفلته بمنزلقة ومشيت كام غرزة منزلقة وقطعت الخيط ونضفته داخل الغرز. في خطوة مهمة كمان لازم نعملها، لازم بعمل البطانة قبل ما اشتغل في ايد الشنطة. بصوا كده، والبطانة كده تكون قبل الفتحات بتاعة الشنطة. انا كده اشتغلت البطانة وعملت لها جيب كده من جوه. دي كده البطانة. بعد كده الخطوة الجاية ان انا هبتدي اعمل ايد الشنطة. عملت ايه؟ اشتغلت عدد من السلاسل. بصوا كده، طبعا اشتغل السلاسل بطريقة محكمة كده، مفيش سلسلة اكبر من التانية. واشتغلت عدد من السلاسل كده ما يوازي طول ايه، حوالي 130 سنتي. بصوا كده، ادي السلاسل اللي انا اشتغلتها اهي. الطول السلاسل دي حوالي 130 سنتي كده. مش بشد السلاسل كده، بخليها مستريح عشان اعرف يعني مش هينفع اشد كده، لا، بخليها على راحتها خالص كده.
اشتغلت عدد من السلاسل 100 حوالي 130 سنتي. بصوا كده حوالي 130 سنتي. هعمل ايه دلوقتي؟ هبتدي ادخل الاول، هظبط شكل السلاسل. يعني ايه هظبط شكل السلاسل؟ يعني هخليها على عدلها كده، خلي السلاسل كده على العدل بتاعها كده، على الناحية دي الوش كده. اتأكد من الخطوة دي، مهم جدا ان السلاسل ما تلفش مني. العدل بتاعها كده. الخطوة دي مهمة جدا طبعا، دي اللي هتظبط معايا ايد الشنطة. عشان كده مهم جدا اعمل، اخد ايه وش السلسلة كده واظبطه من غير اي لفات. خلاص كده انا ظبطت ايه وش السلسلة. هعمل ايه دلوقتي؟ بصوا كده، اجيب الخيط كده السلسلة كده وادخل في اول فتحة هنا، وفي الفتحة اللي تحتها بدخل السلسلة كده، دخلتها كده. باجي الناحية التانية دخلتها كده، باجي في الفتحتين دول كده، ببتدي ادخل من تحت وبدخل في الفتحة اللي بعدها. يبقى دخلت في الفتحة دي كده، الفتحة اللي بعدها كده انا شغالة صح. بعد كده باجي هنا كده بقفل بغرزة منزلقة وابتدي اشتغل حشو بطريقة حلزوني. بقفل بمنزلقة، قفلت كده بمنزلقة، ببتدي اشتغل غرز حشو. بدخل كده داخل السلسلة وابتدي اشتغل اول غرزة حشو. بجيب الماركر كده وبعلم اول غرزة وهبتدي اشتغل حلزوني زي ما احنا اشتغلنا هنا. يعني ايه بشتغل حلزوني؟ مش بعمل سلسلة ارتفاع واقفل في السلسلة والكلام ده، لا انا بشتغل بطريقة حلزوني على طول، ما بعملش سلسلة ارتفاع واقفل بمنزلق والكلام ده، لا. بشتغل غرز حشو فوق كل الغرز، وابتدي كده اشتغل غرز حشو. بشتغل بالطريقة دي لحد ما بخلص بوصل للعلامة، بشيل العلامة واشتغل فوقها غرزة حشو واعلمها واعلم اول غرزة. ليه بعلم اول غرزة؟ عشان الغرزة دي اللي انا هقف عندها. هشتغل كذا سطر لحد ما بوصل للعرض بتاع ايد الشنطة اللي انا محتاجاه. يعني بتعملي على حسب ما يريحك، انت عايزة العرض او سمك الدراع بتاع الشنطة قد ايه، العرض بتاع ايد الشنطة. بس كده بشتغل حلزوني كده زي ما احنا شايفين. بصوا كده هي هتبقى كده، بشتغل داير ما يدور حلزوني بغرز حشو. وهخلص ونرجع نشوف مع بعض. انا خلصت ايد الشنطة اهو زي ما احنا شايفين كده. طبعا هي منها ان هي ايد للشنطة ومنها ان هي بتقفل الشنطة برضه كده اهو زي ما احنا شايفين. انا عملت 9 اسطر من غرز الحشو، واخر حاجة قفلت طبعا بمنزلقة. هنا ليه قفلنا بمنزلقة؟ لو احنا سيبناها على شغل على غرز الحشو، الخيط ممكن يمط مني، وده دراع الحمل كله بيبقى، حمل الشنطة كله على الدراع او على ايد الشنطة. فلازم اقفل بغرز منزلقة بحيث ما يمطش مني الدراع كده، وايد الشنطة تبقى متينة كده وما تمطش ولا اي حاجة. ده كان شكل ايد الشنطة. طبعا في حاجة مهمة في ان انا ممكن نلبسها زي كروس. يعني احنا لو شدينا دي كده، بصوا كده لو شدينا الخيط كده نلبسها كده ايه، تلبسيها زي كروس كده اهو على اي ناحية انت تحبي. فطبعا ليها طريقتين يعني اهو، ممكن نشدها ونلبسها كده او نشدها ونلبسها كده زي ما تحبي. دي كانت الشنطة بتاعتنا كل تفاصيلها. بس كده مستنية تعليقاتكم.
سلام.